الألقاب والمسميات أينما كنتم وحيثما حللتم، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركات. بسم الله الحب والسلام، ذو الجلال والإكرام، مالك الملك، مجري الفلك. تقييم رابطة بيارق كربلاء وبالتعاون مع منتدى أوزان كربلاء للشعر الشعبي مهرجانها السنوي ولمدة 10 أيام، وبإشراف الشاعر والمهوال علي الفرطوسي. إن شئتم أن نبتدئ، اسمعونا صلاة تليق بمحمد وآل محمد. هتف البشير فخبر ابنك يا علي، بالمعنيين مقبلا ومقبلي، تدري ويدري الله قبلك وجده إيحاء مولده بيوم المقتل. أخوتي الشعراء، الحضور الحسيني المبارك، حان الآن موعد سماع الشعر الشعبي لرابطة بيارق كربلاء المقدسة. وضوا مسامعكم بذكر محمد وآل محمد. طلب منا الله ابو فاضل بالصلاة، طلب منا الله ابو فاضل بالصلاة، رب تنزل ملك ينزل إلي. طلب منا الله ابو فاضل بالصلاة، رب تبعث لملك ينزل إلي. أنا عديت المخطط للهجوم وأرد أودي للسما يقرأ علي. أولا راح أفيع للخيم مثل الغمام، وراح أعجج كل تراب الطف حمام، راح أشيل ايدي وأسلم على الخيام، كون واشليدي وراها من السلام. ثانيا الفطن بيهم قدر يلمحني نور، واكو بيهم قال اشم ريحة بخور، راح الف والتف والف والتف ودور. من الكبير والناصرية العظيمة إيهاب المالكي وإلى كربلاء والشاعر المبدع، يقول أفلاطون: الحب يجعلنا نخرج من مرحلة اللاوجود إلى مرحلة الوجود، فكيف إذا كانت الحب للحسين عليه السلام؟ أنا وأنتم وحبيب الحسين الشاعر هادي حدادي، فليتفضل محفوف بالصلاة على محمد وآل محمد. خادم بعد روح ابو علي، فدوا روح لك، موفق، فدوا روح لك. خدام الحسين وزواره، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمكن طفى، يا الله. عظم الله لنا ولكم الأجر بمصاب سيد الشهداء الحسين بن علي عليه السلام ومن معه. كل التوفيق للأخ المشرف على هذا المهرجان السنوي علي الفرطوسي ومن معه. عودة إلى ما قبل الطف، مثل ما ودوا ليعقوب قميصي رد علي شوفه، مع حفظ المقام حسين مسلم ودى للكوفة. مثل ما ودوا ليعقوب قميصي رد علي شوفه، مع حفظ المقام حسين مسلم ودى للكوفة. مشى يجس الضماير ذيك الودت كتب ملهوفة، ولقاهن موته مو بجفان بالدينار ملفوفة. ورد ساع الريح بمرساله، رجع ساع الهوى بمرساله ويقله ربع ما ظل لك بقلوبهم خله، البقوا بالكوفة ما حد يندل العلة، بس طاعة وصارت بحزامي. يقول له ظلت حرمة وحدة تعرف درب الحق، طاعة برت مواقف تسد حلق الشق، لو عدها شوارب وقت صار الطق شارف شاربها من الغيرة. يقول له سلاما يا من الراض ربع ليك، بضواح الكوفة ما ظلت ربع ليك، اتكل والدين من زغر ربع ليك، طيح وخل يقف بالغاضرية. إنها زينب، ذهابا إلى زينب العظيمة، الله يسلمك. إنها زينب برفقة العباس خرجت أميرة وعادت بالعيال شامخة قديرة، في ظل الدخان بقيت منيرة مكملة الرسالة في المستديرة. عذرا من مقامك خاف زل من اكتب بحزني، من اقول اسمك يكون الصوت ما يوصل لطرف اذني. اعلموا عذرا من مقامك خاف أزل من اكتب بحزني، من اقول اسمك يكون الصوت ما يوصل لطرف اذني. اعلموا تكون عندها جناح الإبل والظهر ما محني، وتصعد للسما ويا الروس ما تمشي القصر مبني. انت ما تنحطين بهودج بالبيت البي حيدر صار، اعلى هزله وشات ايدك ينحب الهوم نسوا من كان خيك. اعلموا تكون عدها ينحب الهم وتطير وتحط يم رب البرية. تقول زينب العظيمة: أبى العباس إلا أن يرافقني برأس ذابل فوق الرماح، در عباس والطف بالدراسة ودرس ينحط وفاء بالدراسة. القمر بس مرة وحدة بالدراسة على أخوه وقت الذبح مو غير نية. خادم الله يسلمكم. تخاطب جثة الحسين عليه السلام من على النياق. خادم در عباس والطف بالدراسة ودرس ينحط وفاء بالدراسة. القمر بس مرة وحدة بالدراسة على أخوه وقت الذبح مو غير نية. مخاطبة الحسين من على ظهر النياق تقول له الوداع وياك ما طول لمح بس، الوداع وياك ما طول لمح بس، وتريد احبسهن دموعي. لا خنصر طلع سالم لا محبس ولا منحر سلم بالغاضرية. ثم تخاطب الجثث تقول لهم سمعت وغيره دخنت وصلكم، سمعت وغيره دخنت وصلكم، صوت الصوت والتمت وصلكم، سمعت وغيره دخنت وصلكم، صوت الصوت والتمت وصلكم. يا خوت بدمع راح اكتب وصلكم وختمه بدمكم الواصل لدي. الوصى شو يقول؟ الوصى مضمونه حييكم وجلكم وقلكم قلبه على الهزل وجلكم، السب كم يوم ويخلص وجلكم واسوي له عزب الغاضريه. الله يسلمكم. الوصى مضمونه حييكم وجلكم وقلكم قلبه على الهزل وجلكم، السب كم يوم ويخلص وجلكم واسوي له عزب الغاضريه. اتاها الخبر بان العباس بن علي قد قتل، ذهبت لتخبر النساء بذلك قائلة: الكفيل الما يسلهم والنواعل جعلها الريح مهرة والنواعي، انذبح بس الملاقة والنواعي قضى خلنها مو يمال ومية. الله يسلمكم، الله يسلمكم بعد روحي فدوا روحكم. الله يسلمكم. وختاما بعد رجوع الظعن إلى المدينة يلتقي ببشر. بشر يسأل الإمام السجاد: مولاي ما الخبر؟ يقول له بشر: لهنا النوب نسولف الحالة، العطش مو بس ابوي مذبل خياله. بشر لهنا النوب نسولف الحالة، العطش مو بس ابوي مذبل خياله، اليابس ينكسر واللي ينثني المرطوب يبس حتى الحكي على لسانه ما قاله، يكابر بالخيم ويقول ما عطشان ويسكت الحيا من تلتم عياله، عظيم وما يخف جدمه ويهب الريح، اش ما يثقل بنادم تثقل افعاله، بشر قد ما ثقيل بنعش ما شلنا، خذ لك فارس الميمون ما شاله، بشر قد ما عظيم بنعش ما شلناه، اخذ لك فارس الميمون ما شاله، اخذ لك فارس يذبحونه مو بالسيف، اللي يغار على دين القهر شتاله، بالطف الغيور القهر شتاله، على حسين بحوافر شن عدونه. الله يسلمكم. على حسين بحوافر شن عدونه، وصفت عيشتنا بالطف شن عدونا، بشر راح وانت شن عدونا، بدواوين النع على الغاضريه. خادم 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 بخدمتكم. عند دخول السيدة زينب عليها السلام إلى قصر اللعين يزيد سألها: كيف رأيت صنع الله بكم؟ قالت ما رأيت إلا جميلة، كأني بها تقول، تقول له يزيد تظن مكسورة جيتك من حربنا، تظن مكسورة جيتك من حربنا، يمنح وش حلاته من حربنا. تقول له هذا حسين حتى من حربنا، فدل الله انقطع بالغاضرية. كأني بالحسين عليه السلام يجيبها قائلا، يقولها الما سومر جبينه من حرم ضيف، الما سومر جبينه من حرم ضيف، يحرم من رضانا من حرم ضيف. يقولها رضيع وعدنا فاتح من حرم ضيف، ولبن الشاب عزب بين يديه. أفلح من صلى على محمد وآل محمد.